ما نكذبوش، نبداو ما نكذبوش، رسالة امل ولكن بارقام. الراجل عطاه امور بدا يوفي فيهم، قال الشباب انا اللي عليا ندخلكم المشهد السياسي، هذا واقع دخلهم. يبقى mais شو اللي يكونهم؟ احنا الاحزاب السياسية لازم نكونوهم. c'est pour ça من سوريا قالت لك كنتوا غايبين، خاطرش ما كوناش، شدوا المناصب مساكن ما تدربوش، ما تروضوش، ما تكونوش، عندهم وعي سياسي، عندهم حس مدني، ولكن الآن بحاجة إلى طرق ونمط تسيير هذا الشباب لدى المرفق العمومي بيأدي خدمة عمومية متميزة. C'est des managers، سهل تقرا l'économie، سهل تقرا القانون، سهل تقرا، ولكن طرق التسيير مع خصوصية المجتمع، qu'est-ce qu'on appelle la sociologie تاع المنطقة.